اوه، هاي بنفس المهرجان صار هذا الموقف وياي، حبيت احكي عنه انه يعني من دا اصعد مسرح وقعت، فقدرت يعني اتفادى الموضوع، بس يعني كانت فشله شوي. مبين تعتز هواي بهاي الصورة. كلش اعتز بهاي الصورة لانه هواي حكوا عليها. اول وقعة لك فمعتز بيها. بالضبط، هي مو اول وحده بالواقع يعني. شوف الصورة الأخرى. هاي النجمة الهندية كيرون.